قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما. يا سيدي يا محمد. قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. أخواتي، اليوم حبيت نعت لكم روز أبيض ب les abats تاع الدجاجة والدجاج، إن شاء الله تجربوه يعجبكم. مكوناته سهلين، مكوناته هو روز، تحبوا تشروا بسمتي أو صوص، زيت، دجاج، زبدة، les abats تاع الدجاجة، كبدة، وهذه هي الوحدة، بصل مرحي، بصل مشرمل، وبصل مرحي باه ديروا به la sauce، ثوم، ملح، كركم، فلفل اكحل، شوية قرفه ماشي بزاف، وزبده. نبدو بالروز. درت رطل تاع روز، كل واحد حسب العائلة. انا راح ندير رطل ونزيد شوية، نزيد شوية روز. درك الروز ندير له طرف زيت كما متعوده نخدمه، هذا هو انجح يعني ينجح 100%. ندير له الزيت حسب الروز تاعكم، يعني 3 4 كما حبيتوا، المهم تسمغه وراح يغلى في الماء ما عليه. ها كما هكا سمغته بالزيت ونحطه يفور، نحطه يفور واحد 20 دقيقة، المهم يفور مليح. دركا راح نبدو la sauce. باش نبدو نحطو هذيا تغلى les abats تاع الدجاج، نحطوهم تغلو علاه باه بعد يتقصوا لينا. دركا تشوفوا la suite تاع الخدمة تاعتها. la sauce نحطو كاسرونه تسخن، نديرو زيت واحد نص كاس، نزيدو معاها 2 مغارف تاع زبدة مش مكبار ياسر، خلوهم يذوبوا. دركا هاو ذابت الزبدة والزيت. دركا نحطو بصل، 2 حبات تاع بصل ربيهم مليح. على البصل شوية. دركا نحطو طرف تاع الدجاج، نحطو عليه طريف ملح، القرفة غير شوية برك، فلفل اكحل. ودرك واش راح نحط؟ الكركم اللي هو نحبه ونموت عليه، او يسلم عليكم. ومازلت راح نزيده، بالك تقول هذا هو نموت عليه صح. ساعة ونمرقاها بشوية ماء باه تجي لاصوص ملاح، والماء يكون سخون، بالك تحطه بارد. ونزيدو شوية ثوم ونحرك. درك les abats مغلو صاي، راح نطفي عليهم باش يجوني ساهلين في القصان. روز هاو فار، راح نهبطو يغلى شوية. هذه ينجح لكم 100%، لا يتعجن ليكم لا والو. نحط فيه شوية، اني هبطتهم الكسكاس، نحط فيه شوية كركم، نخليه يغلى واحد 15 دقيقة برك ونصفيه. voilà نمرقوها بشوية ماء، ما تكثروش الماء، هكا الحبر ما يطيب لكم الدجاج بركة. ونخلوها تطيب حتى ما تخلوهاش فيها الماء بزاف، لا شوية. دركا les abats من بعد مغلو، دركا راح نقصهم باه نبدا نقليهم على نار قليله حتى يطيبوا في مقلة لا تسخن. حطينا فيها طريف زيت مش ياسر. نديروا لها طريف ملح باه ما تجيش صامته. وعلى مهلو خلاه كريم. هاو بعد مغلى وصفيناه في الكسكاس. دركا تحلية في قصعه بركة، تدهنيه بشوية زيت او بشوية زبدة، الاحسن بالزيت، وتحطيه يفور يكمل الطياب تاعو في الفوران، تقعد كل كعبه وحدها. ها دركا راني حطيته يفور، خلوه يفور مليح وتغطيوه وتخلوه، نقفلوا عليه ونخلوه يفور. هاني بعد ما قليتها درك في نفس المقلاة راح نحط البصل. اذا كان نقص شوية زيت مثلا زيدوا شوية برك، شوية برك هكا. درك نحطوا البصل، ديروا كمية من البصل وتكرملوها، كرملوه bien. هاو البصل كيفاه يتكرمل، و la sauce قاعدة تطيب، والروز قاعد يفور. وشوينا هذه بالنسبة للكبده نخلوها عند التالي خلاه، وعلاه على خاطر كنا نشوها في النص او في الاول تيبس، لا نخلوها عند الاخر خلاه. المقلات اللي شرملنا فيها البصل نزيدو فيها الكبده. بعد ما تشوت الكبده ها قطعناها طريفات صغيرين، نفرغوها في تبسي، نحمروا فيها اللحم اللي حطيناه في la sauce البيضاء. Voilà اني بالعاني باش يجي كلش بنين في بعضها بنفس المقله باش يجي مليح. دركا نحمروا الدجاج اللي طاب في la sauce blanche. الروز هاو فار، هاو كل كعبة وحدها، ها مزبرة، ها كيما الكسكسي، ها يهبل. ها bien sûr نديرو له شوية زبدة. درنا ليه شوية زبدة. درك ندير ليه la sauce هذه تاع معدنوس، راهو يجي بنين ياسر بالمعدنوس. نزيدو ليه الكبدة اللي شويناها وقصيناها طريفات، نزيدو ليه البصلة اللي كرملناها. بقيت les abats تاع الدجاجة. درك نزيد ندير لها la sauce اللي طيبنا فيها الدجاج. درك نخلطوها، فيه شوية خدمة بصح يجي مليح. ونلتقي في صحن التقديم ان شاء الله. الأخير سيدتي، هاو كملناه وزيناه، وإن شاء الله يعجبكم وينال رضاكم. هو راه فيه شوي خدمة بصح يجيكم بنين، بصح تكونوا حضروا كلش من المرة الأولى، حضروا كل حاجة باه ما تتعبوش، بصح على fin راه يجيكم باهي présentable. تنسونيش في ال j'aime واشتراك، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله، وبيب إلى فيديو قادم إن شاء الله.